سلام لذكر اسمك زمن كرت عيمو مزمور 86 رادية المركب زقبر صلوت وغزابيهر مسكين دخان يمو سمعني ملسون هابني بأخايز إمنمو نهوتي كم متحلوا وأملاخي أباخي أزوك كلمو نعين باريا خد حنني ملو معلتي نابخاي أوي اللخمو وأملاخي محرني وغزابيهر صلوتي نابخاي عرق اللخمو نعين باريا خا أحقسني وغزابيهر حيوان نقريتها دلوني خا نابخا نزأوي كلهم كا بعل عبي محرتي خا قويتاي صلوتي سمع ندمت مهللاي سنبلو نسخات ملسل إخامو بمعلت صبايك صوعك وغزابيهر كاب أمالختي نسخا نعاخا زمسل يلبون كم قبرتات كاون زقبر خط يلبون وغزابيهر زفتر كايوم أحزاب كلهم مسيئهم أبقر ميخاك سقدو نسم كاون كخبرو يوم نسخا عبيين تأمرات تتقبرن إخا أملاخسي نسخات رأيخا وغزابيهر اتاني خقبرو اتدال يوم هارني أنا خاء من كوين خززكا بملؤ لبي كقلقلك مهارني وغزابيهر أملاخي بملؤ لبي كمسكنكا سمكاون نزل عالم كخبريه محرتكا نعي عبيئيو نعي كا كم مقابر الحنكاني وأملاخ تعبيتنياتاتي تنسؤني اللو قفعتي تأكيبم كقتلوني يدليوني اللو نعاقاون كم زير لخا وطرخا ويتاي نسخاقنا محرن تسقاون نقطعا دنقواي بمحرت ملوء زغنكا من أملاخيخا نباي قلس بلمو محرني نعين باريخا حيلها بني أدحنني كمتي أدي زغلغلتكا أنا ونكا غلغلكا اللخو وغزابيهر كم التفكرني ملكتها بني سألاتي ريئم من تخافرو رديت كان مسنع كان هابني آمين سلام لذكر اسمك زمن كرت عيمو